اللي قدامكوا دي مريم، ووصلت بالجريمة اللي هي عملتها لحوالي 95% للجريمة الكاملة، ولكن كلنا عارفين ان هي ما بتكملش، وإلا ما كنتش هحكيها لكم دلوقتي. بس يلا نشوف ازاي قدرت انها توصل لحاجة زي كده وكانت هتعدي. لو عايز تكمل الحكاية خليك معايا، بس ما تنسانيش في اللايك وفي الشير. في سنة 2017 كان عندها 30 سنة، كانت متجوزة من ابن عمها، وبقالهم 8 سنين متجوزين، وأثناء الوقت ده خلفوا ولدين. ولكن بعد الجواز ب8 سنين بتتفاجئ ان في مشكلة حصلت ما بين العيلتين، عيلة الزوج وعيلة تانية، وان بقى في طار ما بين العيلتين، واللي مطالب ان هم ياخدوا الطار منه هو جوزها. وطبعا بيفكر والعيلة كلها بتاعته بتأيد ان هو لازم يروح القاهرة، ولكن وهو رايح القاهرة امه قررت ان هي تسافر معاه، لان هو الولد الوحيد وهي كانت خايفة عليه، واخواته البنات كلهم كانت مجوزاهم. وسافروا القاهرة واخدوا شقة في منطقة 6 اكتوبر، وقعدوا فيها كلهم، الام والزوجة والاولاد، وهو ابتدى ان هو يشتغل في التجارة. وطول المدة دي بتفضل ان هي شايلة شؤونها وشؤون اولادها، وفي يوم بتنزل علشان تتسوق، بتتعرف على مازن، ومازن كان شغال في محل ملابس، وبتبتدي يحصل استلطاف بينهم، وتاخد رقم تليفونه وتبتدي ان هي تكلمه. ولكن هي حذرته ان هي اللي هتتكلم معاه، مش هو اللي يتصل بيها، لان حماتها عايشة معاها في الشقة، ولو لقت ان في اي مكالمات مريبة هتحصل مشكلة كبيرة. وطبعا العلاقة اللي بينهم ابتدت ان هي تتطور، وبعد كده بدأ ان هو يقول لها انه عاوز يقابلها، ولكن هو ما عندوش مكان علشان يقابلها فيه. فبدأت ان هي تقول له ان هي هتظبط له مكان عندها في البيت وميعاد، ولكن ينتظر منها تليفون علشان تحدد له الميعاد ده، لان حماتها قاعدة عندها وجوزها كمان تاجر، يعني ملوش مواعيد، كل شوية بيجي مش موظف. وطبعا لانها كانت حريصة جدا علشان ما فيش اي حد يعرف بعلاقتها دي، فاشترت موبايل صغير اللي هو بزراير، والموبايل ده هو اللي كانت بتكلمه عليه، وبخط تاني خالص، والخط ده ما كانش باسم حد علشان تبعد بداتا اي شبهة عنها. تاني حاجة ابتدت ان هي تقنع حماتها ان هي تروح تزور بناتها اللي موجودين في البلد، وبدأت كمان ان هي توهمها ان بنتها في مشكلة مع جوزها، ولكن هي مش عايزة تحكي لها علشان ما تتعبش. فالست بتشيل شنطتها وبتبتدي انها تسافر عشان تشوف المشكلة اللي مع جوز بنتها اللي هي مش موجودة اصلا، بس هي عمالة بتوهمها فيها عشان تسيب البيت وتمشي. غير طبعا علشان تسافر البلد وترجع من البلد تاني بتاخد احتياطات غريبة الشكل عشان موضوع الطار اللي على ابنها، يعني معنى كده ان هي بتلبس نقاب، وفي نفس الوقت بتغير كذا وسيلة مواصلات وهي ماشية، وبتحاول ان هي تتوه لو اي حد ماشي وراها او بيتبعها. أثناء ما حماتها قررت ان هي تسافر، هي قررت ان هي تأمن طريقها كويس وتقابل عشائها. اثناء الوقت دوت بتبقى منيمة العيال، وبتبقى مأمنة ومتصلة بجوزها وعارفة ان هو مش هيجي في التوقيت ده، وكمان بتنزل وبتفتح باب العمارة عشان ما يحصلش اي ازعاج ولا اي حد من اهل العمارة يحس بيه وهو طالع، يعني كانت بتأمن كل الطرق بطريقة عجيبة الشكل. غير كمان ان الاحتياطات اللي هي عملتها وصلت لمرحلة ان هي قالت له وهو جاي يجيب معاه وجبات، عشان لو في اي حد من الجيران صادف ان هو قابله يقول ان هو دليفري وجاي يوصل لهم الوجبات دي. وبعد كده طبعا لما بتأمن الطريق وبتشوف محدش طالع ولا حد نازل، بتبتدي ان هي تدخله، وبيخشوا مع بعض في علاقة غير شرعية. وفي نفس الوقت كمان هي كانت مفهماه ان ياخد نفس الشنطة اللي هو جايبها وهو نازل، عشان برضو لو حد قابله من السكان وقال له انت جاي منين، يقول ان هو في حد اداله العنوان ده علشان يجيب الطلبات دي فيه، ولكن ملقاش الناس اللي موجودين. وفضلت على العادة دي وبيحصل الكلام ده كل لما حماتها بتسافر لولادها علشان تشوفهم في الفيوم. والكلام ده استمر حوالي 2.5 سنين.
والأم لاحظت في الوقت الأخير اللي راحت عشان تزور ولادها فيه إن في حد كان ماشي وراها، علشان كده حاولت إن هي تتوهه على قد ما تقدر، ولكن جت وقالت لابنها الكلام ده، علشان كده قرروا إن هم ينقلوا من المكان اللي هم قاعدين فيه. لكن من ساعة ما حصل الوضع ده ابنها قال لها ان هي ما تسافرش مدة طويلة جدا للفيوم، لان كده طالما في حد بيتبعها يبقى عارف ان هي بتروح وبتلبس نقاب وهيتبعها تاني. اصبحت ان هي ما بتتنقلش من البيت، والفكرة دي خلت ان مريم مش عارفة تقابل عشيقها، وعلشان كده قررت ان هي تجيب منوم وتحطه لحماتها في الاكل. وقررت ان هي ما تجيبوش كتير، يعني مرتين في الاسبوع بس، واثناء المرتين دول اللي هي بتحط لها فيه المنوم. الموضوع يستمر من السنتين ونص لحد ال3 سنين، واصبح الموضوع عادة دايمة وفي وجود حماتها وفي وجود اولادها، لحد ما اتعلقت بعشقها جدا، واصبحت ان هي مش قادرة على موضوع ان هما بيتقابلوا مرتين في الاسبوع بس، علشان كده قررت ان هي تتطلق من جوزها. لكن لما قالت موضوع الطلاق وعملت مشكلة من لا مشكلة وابتدت انها تتكلم مع اهلها على موضوع الطلاق ده، اهلها رفضوا الطلاق بتاتا. فبالتالي ما كانش قدامهم غير خطة واحدة، ان هي تفكر ان هي تتخلص من جوزها. عرضت الفكرة دي على عشيقها، ولانه بيثق فيها وبيحبها حب اعمى قال لها اعملي اي حاجة وانا معاكي. والعشيق في الحالة دي بيقول لها ان هو ممكن يشتري لها سم وتحط السم لزوجها، ولكن هي ضحكت وراحت قالت له مش هينفع ان احنا نعمل الكلام ده، لو عملنا الكلام ده من بعد ما يموت بثواني هنتقفش. انما الخطة اللي هي حطها في دماغها خطة مدروسة وما تخرش المية، ومش اي حد يقدر ان هو يكتشفها. وكانت عايزة تستغل موضوع ان هو عليه طار، وان كل الناس اللي حواليه عارفين موضوع الطار ده. وفي يوم بيبقوا كلهم نايمين، وبتخرج لحد الصالة وبتجيب التليفون الاحتياطي اللي محدش يعرف عنه حاجة، وبتتصل بعشيقها، وبيقوم طالع وبيقوم فاتح الباب بنسخة المفتاح اللي هي اديتهوله، وبتقوم مدخلاه الأوضة بتاعة الصالون وبتقوله انه يستنى لحد ما يجي دوره. وبتقوم مصحية حماتها وعيالها بصوت واطي جدا وصوت خافت، وتقول لهم ان جوزها عرف ان في حد غريب في البيت، وان هو بيقول لهم خشوا واستخبوا في الحمام، وبتاخدهم بالراحة وبتدخلهم في الحمام علشان يستخبوا. وطبعا هي دخلت معاهم الحمام. والخطة التانية كانت بقى على العشيق، اللي هو اول ما هم دخلوا الحمام وقفلوا على نفسهم بالمفتاح، ابتدى ان هو يخش الأوضة على الزوج اللي هو نايم وما يعرفش حاجة عن اي حاجة، وراح مطلع الطبنجة وضربوا 4 طلقات. بعد ما عمل العملة دي ابتدى ان هو يهرب من غير ما اي حد يشوفه ولا يعرف عنه حاجة، واخد معاه التليفون اللي كانت بتتواصل معاه فيه علشان الشرطة لو جت وفتشت البيت ما تلاقيش التليفون. وبعد كده بتقول لحماتها اهو ان هم لازم يطلعوا علشان يطمئنوا، وبعد كده بيفتحوا باب الحمام بالمفتاح، وبتبتدي ان هي تخش اوضه النوم فبتلاقي جوزها مقتول. ففي الحاله دي بتقعد تصوت وتعمل نفسها ان هي منهاره جدا، وحماتها تيجي ويبقى في حاله انهيار تام للزوج اللي غرقان في دمه. طبعا هي بتقعد تصوت هي وحماتها لحد ما الجيران كلهم يتلموا، واول ما الجيران يتلموا ويبتدوا يسالوا فيه ايه تقول لهم ان جوزها عنده طار، والناس اللي ليهم عنده الطار جم موتوه. واول ما الناس اتصلت بالشرطه والشرطه ابتدت تيجي، طبعا بالمعاينه المبدئيه عرفوا ان دي جريمه قتل، ولكن ابتدوا ان هم يسالوا الزوجه والحما على اللي حصل. قالت ان جوزها اول ما حس ان في حد غريب في البيت صحاها بشويش وقال لها ان هي تروح لامه والولاد وتاخدهم وتروح في الحمام، وده اللي هي عملته فعلا. اخدت امه والاولاد ودخلوا الحمام وقفلوا على نفسهم بالمفتاح، ولما طلعوا لقوا الزوج بالوضع ده. طبعا اول حاجة بتعملها الشرطة بتبتدي ان هي تحول الجثة للطبيب الشرعي اللي هو قال ان هي 4 طلقات، يعني مفيش اي مخدر ولا في اي سم. طبعا الكلمة اللي كانت طالعة عليها ان هي بتقول ان هو عليه طار. وتبتدي الشرطة تروح للفيوم وتروح للعيلة اللي هي المفروض تاخد الطار، ويبتدوا ان هم يحققوا معاها ويعرفوا ان هم ملهمش دعوة بالموضوع. الشرطة بتبحث في كل مكان ولكن مش لاقية أي مخرج للموضوع، يعني الجريمة كانت شبه جريمة كاملة فعلا. ولكن في حاجة حصلت بعد شهر
أو شهرين قلبت الموازين. التحريات أول ما بتتعمل على الزوجة، وبيشوفوا سلوك الزوجة إذا كانت ليها أي علاقات ولا لأ. ورغم إن هي كانت حريصة جدا إن هي تعمل حاجة، ولكن يعني لازم تحصل غلطة، والغلطة دي حصلت إن هما كانوا واقفين هما الاتنين في محل عصير قصب وقاعدين بيشربوا العصير، وفي واحد من أهل المكان شافهم، ولما جم يحققوا الشرطة راح قايل للشرطة المعلومة دي. ابتدوا ان هم يشوفوا السكن القديم اللي هم كانوا ساكنين فيه، وبمراجعة كاميرات المراقبة اللي مجاورة للبيت اللي كانوا ساكنين فيه ده، لقوا ان الراجل ده كان بيتكرر وجوده في البيت بطريقة رهيبة جدا، وطول ما هو طالع شايل شنطة ونازل شايل شنطة، وهي نفس الشنطة. ولما يبتدوا ان هم يراجعوا سجل المكالمات بتاعتها ما يلاقوش فيه اي مكالمات، لانها ما عملتش ولا مكالمة لعشيقها بعد الموضوع ده، والتليفون اللي كانت بتتعامل معاه بيه اديتهوله وهو ماشي. ولكن الشرطة كانت شاكة فيها، وعلشان كده استدعتها تاني، وابتدوا ان هم يحققوا معاها. ولما حققوا معاها بعد الضغط راحت اعترفت، وقالت اللي هم عملوه واللي عملوا العشيق، وقالت عنوانه، وراحوا قبضوا عليه، واتحكم عليهم هما الاتنين بالإعدام.